السلام عليكم. اليوم راح نحكي عن الكونسبت الثاني اللي هو الجلايد باث كونفورميشن. احتاج اليوم انا من اجي افوت بالروتر فايل انسايد ذا كانال لازم اسوي ستيبس يسموها جلايد باث كونفورميشن اللي هي باي ديفينيشن expansion of already negotiated canal. يعني انا الطريق اللي بالغابه المظلمه لقيته بالنيغوشيشن، هذا الطريق يحتاج اني اسوي له اكسبانشن ويحتاج اني انظفه من الدبريز حتى من يجي يفوت الروتر فايلز يفوت without any obstruction. لأن الروتر فايلز يا جماعة هي non active tip. rotary files cannot explore the canal. فبالتالي أحتاج أني pathfinder files حتى تقدر تفوت inside the canals وتسوي لي إياها clear and continuous from the canal orifice to the apical foramen by removing debris. حتى اسوي هذه الخطوه احتاج pathfinders files مثل ايش؟ مثل الايزو فايلز فايل 10 و15 كي فايلز، فايل 10 وفايل 15 استخدمهن inside the canals for full working length by remig motions. يعني استخدم remig motions inside the canals حتى احقق الجلايد باث كونفورميشن، بس هذا يسمونه manual جلايد باث. كذلك اكو روتري فايلز remig motion. كذلك اليوم انا عندي روتري فايلز ممكن افوت بها انسايد ذا كانالز واسوي بها جلايد باث. مثل ايش هاي الباث فايندرز روتري فايلز؟ مثل برو جلايدر فروم شركه دنت سبلاي ملي فير، عندها فايل يسمونه برو جلايدر، هو بروجريسفلي تيبر فايل، وكذلك هو عباره عن ام واير تكنولوجي. كذلك انا عندي سكو تريس فروم اف كي جي فايل، كذلك عندي اني جي 1 اند جي 2 فايلز فروم مايكروميجا. جي 1 التب مالته 13 سايز مالته 13، وجي 2 التب مالته 17. الجلايد باث فايلز عاده تجي ما تجي ستاندرد، ما تجي 10 تجي 15. الروتر فايلز تجي 13 تجي 17. وبنفس الوقت هذا الباث فايندرز هاي البرو جلايدرز وجماعته هن عباره عن اكتف تب وستفر ورج، وهذا راح يقلل لي التايم بالمانيوال فايلز بمقدار 40%. فانا عندي خيارين كجلايد باث، اما استخدم ايزو انسترومنت ستينلس ستيل فايلز مانيوالي او استخدم روتري جلايد باث فايلز. الفكره ان الجلايد باث بعد ما انا سويت سموث وكونتينوس وولز للكانالز، هسه الروتر فايل من يجي يفوت راح مجرد يسوي سلايدنج، مجرد ينزلق انسايد ذا كانالز ما يسوي بدون اي بروسيدرال ايرورز. فهاي الخطوه راح تجنبني الستريس على الفايل، راح تجنبني حدوث اللج والترانسبورتيشن، راح تجنبني حدوث الفايل سيبريشن، وكذلك حافظت لي على الاوريجينال اناتومي اوف ذا كانال. السؤال اهم، كم واحد بينا اليوم يسوي جلايد باث قبل لا يفوت بالروتر فايل؟ وشكرا.